السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على خير الأنام عليه الصلاة والسلام. هذه المرة ما طولتش عليكم، جيت نطلع عليكم بالخف، فيديو قصير، فيديو قضية تاع مواد غذائية وخضر. واش جبت؟ أنا نقضي بالأسبوع، نقضي سمانة ومن بعد كاينة السمانة ال deuxième نشوف شا خصني وثاني نجيب. أنا جبت ايزيس، جبت كيلو تاع كاوكاو، كيلو تاع روز، قهوة غوستو، 5 روات الزيت، طرف تاع صابون، اوبتيلا، وحدة ماكارين صول، غسول تاع الحوايج، plat تاع بيض، paquet تاع vanille، توابل جبت قرفة عود، فلفل عكري، فلفل حار، توابل الدجاج، جبت 2 كيلو سكر، جبت كيلو تاع محمصة، جبت paquet تاع ملح، جبت ثاني خميرة تاع كاطو، خميرة تاع كسرة، أنا نعجن الخبز في الدار. هذو هما، هذو هما دركا نشوفو في الفيديو. والله يا خياتي غير حليل الزوالي، حليل اللي راه يخدم عامل يومي، حليلو حليلو تاع الصح، parce que راه الغلا بزاف بزاف بزاف، الخضرة ما تقدريش تمسيها الغلا، surtout اللي عندهم دراري 3 و4، والله ربي يكون في العون. والله ان شاء الله ربي يجازيهم على اللقمة اللي راهم يدخلوا فيها لديارهم، parce que صعابت المعيشة بزاف، صعابت والله صعابت. الحمد لله يا رب العالمين، ان شاء الله ربي يرزق كل واحد ان شاء الله. وهذه الخضرة ثاني تينا، شريت شوية فلفله، شوية شلاضه، شوية زرونديه، courgette، بصل، بيضنجان، شريت شوية betterave، وال sachet الكبيرة باينة بلي فيها بطاطا، parce que ما كاش عائلة جزائرية ما تستعملش البطاطا بزاف، البطاطا هي اللي نستهلكوها بزاف. درك نخملهم في السلل ونديرهم في الفريجيدان ونزيد درك تشوفوا معايا التدبيره اللي جبتها لكم اليوم للشلاضه، باه تقعد لكم مده طويلة ما تفسدش، تقعد على حالها. انا عندي مده وانا نستعملها، عادي كي نجبدها نديرها في الماء تعشي منعنعه عادي ونستعملها. هنا راني نخمل نستف في الطوماطيش اليابسة، نديرها من التحت، واللي طايبه شوية نديرها من الفوق باه نستعملها. وندير هنا ثاني تينا ال courgette، ثاني تينا نوقفها، ثاني تينا باه نشوف اللي تبدا كشغل تتوشه نستعملها ليه، لها نقي لها نحي لها هذيك الشرشوبه ما باش كيسموها، تاعها ثاني تينا ونديرها. البطاطا والبصل باينة نديرهم في السلة تاعهم، نحطهم دائما انا نحطهم في ال balcon parce que ما نبغيش ريحه البصل في الكوزينة، نحطهم في البالكون وين الهواء. كاش مرة ان شاء الله ندير لكم فيديو في داري قاعدين نوريكم كوزينتي صالويه. هاي التدبيره هنا نجيبي sachet ديري فيها راس تاع شلاضه على حسب ما تستعملي، الا كنتي تستعملي نص راس ديري نص راس، الا كنتي تستعملي ربع ديري ربع. انا هنا هذه الشلاضه صغيرة، الراس تاعها صغير، شريت غير زوج ريسان parce que ما نحبش الشلاضه كي تبقى بزاف، نبغي شغل ناكلها جديدة هكا في هذوك ربعيات 3 ايام يومين هكا، l'essentiel تكون جديدة. نديرها كيما هكا تقعد لي 4 ايام 5 ايام، كي نجي نجبدها عادي normal، ما صار لها حتى حاجة، نقطعها ونديرها في الماء normal هكا ربع ساعة 20 دقيقة. هذا الراس ما درتلوش sachet parce que راني رايح نستعملو، انا رايح دركا نقطعو. درتهم هنا في الصندوق تاع الفريجيدان، درت شلاضه هنايا وحدها، وهنايا درت betterave وبيضنجان. ما نبغيش نديرهم على الشلاضه باه الشلاضه كشغل سريعة التلف، غير توشيها حاجة شغل هكا ولا تواسيها، بصح ال betterave مع بيضنجان normal. هنايا ال betterave نحيلو هذا الشراشب تاعو ثاني تينا نقية كاع ونديروه في الصندوق. واش راح نحكي لكم؟ كاش يوم قلت لكم ندير لكم فيديو جولة في بيتي. ان شاء الله راهم جايين فيديوهات شابين، ونطلب منكم فضلا وليس امرا ما تنسونيش ب les j'aime و les partages وتعليق يا لو كان قلب. تعليق شباب كيما نتوما، كيما حباباتي اللي راهم يتبعوني. نهاية الفيديو، مع السلامة.